بسم الله الرحمن الرحيم. أسعد الله أوقاتكم متابعي الكرام في قناة تفسير الرؤى والأحلام، وأقدم إليكم اليوم تفسير رؤية السعال في المنام. فإذا شاهد صاحب الرؤية أنه يسعل في وجه شخص ما في الحلم، فهذا يعني انتهاء العلاقة والصداقة التي بينهما. وإذا كان صاحب الرؤية لا يسعل ولكن سمع سعالا من غرفة مجاورة في المنام، فإن هذا يعني أنه سوف يستقبل عما قريب ضيوفا غير محتملين وغير متوقعين أن يزوروه. وإذا كان صاحب الرؤية يحلم بأن السعال يحبس أنفاسه في المنام، فهذا يعني أنه سوف يفاجأ بموقف ما في الأيام القادمة، ولن يعرف كيف يتفاعل بهذا الموقف. وإن حلم صاحب الرؤية بأنه يسعل بسبب الاختناق، فهذا يعني أنه في الفترة المقبلة سوف تزعجه حركة شخص ما، ويكون الموقف مقلقا معه. وإلى هنا نقول سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وشكرا لكم على المتابعة.